Bonjour à tous, dans ce vidéo nous allons expliquer les mesures, les longueurs, الأطوال et comment convertir entre les longueurs ازاي نغير ما بين الأطوال par exemple changer de mètre à centimètre et de mètre à kilomètre etc. طيب les longueurs. On utilise les longueurs pour mesurer les dimensions des espaces. يعني احنا بنستخدم اللونجeur دي عشان نعمل اكسبريمي او نعبر عن اطوال او الميزور بتوع دي ديمونسيون بتاعت حاجات موجودة في الاسباس. يعني par exemple لما نيجي اتكلم اقول ان il y a un garçon qui mesure مثلا 120 سنتيمتر، يبقى احنا كده عارفين ان انا بتكلم عن ولد، والولد طوله 180 سنتي. طيب prenons un exemple. Par exemple, une boîte qui mesure 4 cm de longueur. يبقى أنا عندي une boîte. Voilà أنا عندي une boîte أهي العلبة بتاعتي، واللونجeur بتاعها اللي هو الحتة دي est égal à 4 cm، والlargeur est égal à 4 cm encore. يبقى الحتة دي كمان 4 cm، والhauteur est égal à 4 cm. يبقى الhauteur بتاعي أهو est égal à 4 سنتيمتر. طيب يبقى أنا كده عرفت أستخدم les mesures pour exprimer عشان أعبر عن اللونجeur والlargeur والhauteur. طيب تخيلوا لو مثلا أنا ما قلتش 4 سنتيمتر، قلت 4 وسكت وما قلتش سنتيمتر. هرسم بقى 4 سنتيمتر ولا 4 مليمتر تبقى حاجة صغيرة، ولا 4 متر هتبقى حاجة كبيرة قوي وهتبقى كبيرة حتى تخرج برا الشاشة. هرسم ايه؟ لازم اعبر عن الميزور اللي انا عايزه بمتر او سنتيمتر او كيلومتر او مليمتر، عن او باي حاجة عشان اقدر اتخيل الحاجة اللي انا هرسمها. طيب كده احنا فهمنا ايه هي اللونجeur، وعرفنا ان في حاجة اسمها سنتيمتر متر. طيب ازاي اعمل شانجمون، ازاي اغير ما بين المتر، ازاي اغير من المتر للديكامتر للاكتومتر للكيلومتر، وازاي برضو اغير المتر للديسيمتر وللسنتيمتر وللمليمتر. طيب انا عارف peut-être c'est nouveau d'entendre quelque chose qui s'appelle décimètre, décamètre et hectomètre. T'inquiète pas احنا هنقول ايه هي الحاجات دي، on va tout expliquer. طيب premièrement المتر. المتر دي حاجة احنا عارفينها، c'est un nombre fixe. un متر بناخده un référence، ومن المتر ده اللي هو المتر ده بناخد منه وبنقعد نعمله، نقسمه 10 حاجات صغيرين، نقسمه 10 حاجات قد بعض، ويبقى عندنا الديسيمتر. يبقى ايه هو الديسيمتر؟ الديسيمتر هو لما اخد المتر واعمله ديفيزي ل 10 فوا. طيب سنتيمتر احنا كلنا عارفين السنتيمتر، وده موجود عندنا في العجلة. وايه هو السنتيمتر ده؟ انا اخدت الديسيمتر وبرضه قسمته 10 مرات. يعني premièrement انا خدت المتر قسمته 10 مرات بقى عندي الديسيمتر. خدت الديسيمتر ده تاني قسمته 10 مرات تاني طلعت السنتيمتر. طيب نفتكر احنا كنا دايما بنقول ودايما بنكتب، احنا عارفين ان un mètre est égal à 100 centimètres. طيب là maintenant دلوقتي احنا فاهمين منين جت فكرة ان un mètre est égal à 100 centimètres. ليه؟ عشان المتر انا اخدته عملت له ديفيزي 10 فوا بقى ديسيمتر. يعني الديسيمتر ده انا اخدته قسمته تاني 10 فوا، يبقى
انا عملت اول مرة ديفيزي بار 10، وبعد ما عملت ديفيزي بار 10 عملت ديفيزي بار 10 تاني. طيب عشان اخد المليمتر اخدت السنتيمتر وقسمته برضو 10 مرات، يبقى جي ديفيزي بار 10. طيب احنا برضو عارفين ان 1 متر est égal à 1000 ملي متر. دي حاجة احنا عارفينها. ومنين جت ده؟ تعالوا نشوف. احنا خدنا المتر الواحد قسمناه 10 فوا، بعد كده دي الحتة اللي اتقسمت دي قسمناها 10 فوا تاني، بعد كده خدنا اللي اتقسم ده وعملناها 10 فوا تالت مرة. طيب كده احنا فهمنا ايه هو المليمتر، السنتيمتر، الديسيمتر، والمتر. لو احنا نمشي بالسونس كونترير، خدنا المتر وعملناه هو بلوس بعضه 10 فوا. يعني لو انا عندي مثلا 1 متر اهو، انا جبت واحد تاني، تالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، ادي 10. لو الواحد من دول بس اتجال ان متر، يبقى ال10 دول جنب بعض، يبقى كل دول يعملوا لي ديكا متر. الديكا متر. طيب وزي ما عملنا في الديكامتر، عملت 10 مرات كمان، بقى عندي حاجة اسمها اكتومتر، واخدت الاكتومتر دول عملت كمان 10 مرات زيه، بقى عندي كيلومتر. طيب احنا عارفين برضو ان كيلومتر est égal à 1000 متر. طب منين بقى جت الميل دي؟ اهو المتر بتاعي كبرته 10 مرات، بعد كده ال10 دي كبرتها 10 مرات كمان، كبرتها تالت مرة 10 مرات. يبقى كده احنا فهمنا ايه هو المتر، ايه هو الكيلومتر، ايه هو الاكتومتر والديكامتر، ديسيمتر، سنتيمتر. طيب ازاي اعمل شانجمون، ازاي اغير المتر للديسيمتر؟ سي فريمون تري سامبل. طيب انا لو هغير من المتر للديسيمتر، ال ال الunité بتاعتي بتصغر، يبقى هعمل divisé par 10. يعني مثلا لو انا عندي حاجة est égal à par exemple euh, par exemple 1 متر، وانا عايز اعرف هي هتبقى كام ديسيمتر. طيب يبقى عشان احول من 1 متر للديسيمتر، احنا عارفين ان المتر اكبر، المتر اكبر من الديسيمتر. يبقى آه يبقى هنعمل ايه؟ هنعمل فوا. ليه؟ عشان هو المتر اكبر. يبقى 1 متر est égal à 10 ديسيمتر. طيب عايز احول ال 1 متر للمليمتر. طيب المليمتر اصغر من المتر بكام؟ 10 ب 1 2 3. يبقى 1 متر يبقى égal à 1000 مليمتر. طيب 1 كيلومتر cette fois-ci عايز احوله للديسيمتر برضه. طيب مين اكبر، الكيلومتر ولا الديسيمتر؟ الكيلومتر اكبر. يبقى عشان احول من الكيلومتر للديسيمتر، الرقم هعمل ال 1 فوا 10. ادي 1 2 3 4. يبقى هكتب 1 و 4 0. Merci.